السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من هذا البروجي ديالنا اللي هو كونتاكت اب بالرياكت جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا يعني كيفاش كنا دينا لوتيليزاتور الديتاي وكنا زدنا يعني لي بوطون ديال لافيشاج وديال لا سوبريسيون. فقلنا بالنسبه للبوطون ديال السوبريسيون فهي غادي تاكزيكوتي لي واحد الميثود اللي سميتها ريموف كونتاكت واللي غادي تجيني من الهوم. فانا قبيله كان عطانا الايرور حيت ملي كليكينا عليها عطانا ايرور حيت هي ما كايناش. فباش يعني يعني نحلو داك الاشكال غادي نزيدو الميثود اللي هي ريموف. هكذا ريموف كونتاكت. وهاد ريموف كونتاكت شنو كدير؟ كتاخد الاندكس هنا، كتاخد الاندكس. من بعد ما كتاخد الاندكس اول حاجه غنديروها فخصنا نسوبريميو كما قلنا داك الكونتاكت عندنا من هنايا. فحنا الا بغينا نديرو مثلا نسوبريميو فالا سوبريمينا مباشره من ستيت فهي يعني ماشي ريكوموندي، يعني ما كتنصحش بها، وغادي تعطينا واحد ليرور، ماشي ايرور غير واحد الورنين، واحد التحذير بانه الا بغيتي تموديفي ستيت فخصك تموديفيها في الكومبوننت ويل ماونت ولا ديد ماونت، يعني ما تموديفيهاش مباشره لانها شنو كدير يعني كتاكل الميموار بزاف ديال لابليكاسيون ديالك. وحنا باش نتجاوزو هذا المشكل هذا فخصنا اول حاجه يعني نهزو واحد النسخه من هاد يعني من هاد الأراي ديال لي كونتاكت، وهذيك يعني داك النسخة هذيك هي اللي غادي نخدمو عليها، نسوبريميو منها الكونتاكت اللي غادي اللي بغينا مول هاد الاندكس هذا. ومن بعد مني نسوبريميوه من داك النسخة عاد غادي ندير السيت ستيت، يعني عاد غادي نعطي الاخر الكونتاكت ديالي اللي هما هنايا، عاد غادي نعاود نعطي لهم داك النسخه اللي ما فيهاش داك الكونتاكت، يعني اللي سوبريميت منها الكونتاكت. فانا غادي نوريك يعني الطريقه كيفاش. اول حاجه كنديكلاري واحد الكونستونت كنسميها اولد ستيت، نسميها اي حاجه بغيتي. فاولد ستيت غير كتعني بانها يعني الستيت القديمه. من بعد سيدي ملي شنو كنقول بانها كتساوي لنا this.state بوان كونتاكت، يعني كتساوي لي هاد لي كونتاكت اللي عندي في ستيت. دابا انا لي كونتاكت كاملين هاهما عندي هنا في هاد الاولد ستيت، فانا غادي نخدم بها. كنقول اولد ستيت بوان سيدي سبلايس اللي هي هادي بيور جافا سكريبت، يعني ما عندها علاقه بالرياكت. هاد الميثود هادي اللي كتاخد الاندكس اللي غادي تسوبريمو وكتعطيها شحال غنسوبريمي اللي حددناه يعني في واحد. فاحنا عطينا الاندكس اللي هو مثلا جانا الاندكس صفر، الاندكس اللي هو الزيرو مثلا اللي هو اول واحد هنا مثلا هاد سارة هادي، فهي اول اندكس اللي هو صفر، فجاني انا هنايا صفر، فكنقول له سوبريمي لي صفر وسوبريمي لي غير واحد، يعني غير واحد، غير كنأكد له بانني انا كنسوبريمي غير واحد. فهمتيني؟ دابا انا عندي هاد الاولد ستيت هادي ففيها هاد الكونتاكت اللي نتمسح منهم مثلا هاد سارة هادي تمسحت، فبقاو عندي غير هاد ايمي وهاد الشي اللي هنايا، هاد 9 اللي مازالين. فهي انا دابا باش يعني دابا عاد غادي نموديفي كما قلت لك قبيله، عاد غادي نموديفي ستيت. فهي انا دابا داك النسخه اللي عندي معدله هي اللي غادي نعطيها للكونتاكت اللي عندي. فدابا كنقول كونتاكت شنو كيساوي لي؟ كيساوي لي اولد، تقدر تسميها اولد ستيت ولا اولد كونتاكت ولا اللي بغيتي، المهم سميها هكا. انا غير سميتها اولد ستيت. كنقول بانها كتساوي ديال اولد ستيت هكذا. ومن بعد يعني يعني باش مني نسوبريمي فكما قلت لك يعني كنسوبريمي كيمشي، من بعد كنصيفط هاد الكونتاكت يعني الميزاجور اللي درت كتمشي للكونتاكت. فهذا هو يعني هادي هي الطريقه. فغنشوفو دابا نديرو واحد واحد البتي تيست ونشوفو شنو غادي يعطينا. فإلا جيت دابا مثلا كليكيت على هذا فما وقع والو، كاينه شي ايرور شي حاجه تيب لي this point remove contact is not a function.
is not function. حيت مازال ما صيفطتهاش، نسيت فقبيله بغيت نقولك من بعد غادي نصيفطها للكومبوننت ورجعت نسيت. خصني نصيفطها للكومبوننت. فهنا شنو سميناها remove contact. فغادي نجي لهنايا وغنقول remove contact ايكالا، غنفتح وغنقول this بوان remove contact اللي هي هاد الفونكسيون هاد اللي زدنا فيها هي remove contact. فدابا حنا صيفطناها يعني للكومبوننتس ديالنا اللي هو list contact. فغنونجستري دابا هادشي، هو غادي يستقبلها يعني في لي بروبس ديالو. ومن بعد انا فاش نكليكي على البوطون ديال سوبريمي فغادي تنفذ، واخا هي يعني راه في الاخر في الهوم. ففاش نكليكي على سوبريمي غادي تنفذ داك الميثود. جينا دابا درنا اكتواليزي، شوفو شنو غادي يعطينا. فانا بغيت يعني نخلي الستيل هو التالي يعني حتى نصاوبو لي فونكسيوناليتي. عاد نزيد من بعد الستيل، مبغيتش نزيد والو. فإلا جيت سوبريميت هذا هو مشى. إلا جيت هاد كيانا صدر سوبريمي هاد ارتين كدا، هذا حتى كيمشي كلشي. فكل واحد سوبريميتو كيتسوبريمي مع هاد الاولد ستيت ولا الاولد كونتاكت. من بعد كنعاود نصيفط لها الكونتاكت ديالي، كنعطيهم لهادي وهو اوتوماتيكمون يعني كيدير الميزاجور للستيت. فهذا هو يعني البرانسيب ديال لا سوبريسيون اللي قلنا. فغادي نتوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.